Hello hello hello. ايوا هذا نهار جديد وحنايا عاد خرجنا تقريبا دابا واحد، ماشي عاد خرجنا، يعني تقريبا دابا واحد الساعه. خدينا ال train، من بعد بقينا كنقلبوا فين نفطروا. فطرنا، خديت انا كافي وواحد الساندويتش، وفريخوليتو حتى هو خدا عصير. فريخوليتو كاع ما كيشرب قهوه، خدا عصير و حتى هو حنا ساندويتش. بغينا نفطروا، ما بغيناش شي حاجة حلوة حيت ملي كنفطروا بالحلاوه كنبقى ديما باغا ناكل كثر. المهم دابا حنايا كنتمشاو حيت غادي ناخذوا واحد كروز، واحد ال petit bateau في هذاك ال canal، داك القناة المائيه. وغير واحد l'information بغيت نقولها لكم بالنسبة للناس اللي غادي يجيو لامستردام. بالنسبة للناس اللي غادي يجيو لامستردام وكي باغيين يشربوا قهوه، خاصكم تمشيو للبلاصه سميتها coffee. اما الا لقيتو مكتوبة فيها coffee shop، هذيك راه فيها ماريوانا. يعني بالنسبة للناس اللي كيبغيو يجلسوا ويستهلكوا ما عرفت شنو سميتها، ماريوانا، فهذاك سميتو coffee shop. يعني الا شفتي coffee shop ما تدخلش، من غير الا انت bien sûr بغيتي تاكل ولا تكمي داكشي، ما عرفتش واش كيتكال، يقدر يكون تيتكال. المهم فانا قبيلة قلت له قلت لفروخونيطو ها هي واحد ال coffee shop، اجي ندخلوا نفطروا هنا. قال لي لا، راه coffee shop هي فيها الناس اللي كيبغيو يكميو الحشيش وماريوانا. اما الا بغيتي تاكل او لا تفطر خاصك تلقى بلاصة مكتوبة فيها coffee. المهم هذه غير واحد المعلومة entre parenthèses، غير باش ما ديروش الغلط اللي درت. Voilà. المهم الصراحة الجو زوين بزاف بزاف بزاف، وحنا اختارينا اننا نديرو هذاك، ناخذ داك شنو كيقولوا لها، داك le petit bateau في الصباح، حيت normalement في الليل صافي مع النهار كامل كنكونوا خارجين، صافي كيوصل الليل اولا كيجي البرد بزاف، وثانيا تنكونوا عيانين كنبغيو نرجعوا في حالاتنا. فقلت له اللهم نديرو في الصباح، اما الا بقينا حتى الليل غادي نكون عييت، ما غنستمتعش بزاف، تنكون باغا غنبقى غير جالسه، باغا غير فوقاش نمشي في حالاتي للدار. Voilà. المهم حنا فطرنا الصراحة في واحد ال restaurant italien غزال، ماشي restaurant، بحال تقول قهوة طاليانيه زوينه. وغنحاولوا اليوم ناكلوا الماكلة ديال هولنديين. شفنا بزاف الماكلة en ligne، نقدروا حتى حنا نجربوه جوج ولا صافي. خليكم معايا حتى نوريكم الرحلة ديالي، ماشي الرحله. المهم حنا تقريبا وصلنا، واخا بدات كتصب شوية الشتا غير كتنقط، mais bon حنا تقريبا وصلنا. و انا قطعت ال ticket من Get Your Guide. المهم صراحة حنايا وصلنا، انا خديت من واحد ال website سميتو Book Your Guide، وهو هذا normalement. ها حنا وصلنا، ايوا حنا وصلنا تقريبا بكري، واحد نص ساعة بكري. فغادي يكون بحال هكا. This is the ship، صغيرة mais زوينة حيت مغطيه، والداخل كيعطوك un peu de fromage، ولكن الا بغيتي تشرب شي حاجة لداخل خاصك تخلصها. صافي خلصنا تقريبا واحد 160 درهم للواحد، فيها ساعة ديال كروز. صافي، وخاصنا نوقفوا هنايا دابا، غنساينو حتى يبداو مع 11. حنا ديالنا مع 11، donc غادي تجي مع 11. Voilà. صراحة هاد دابا نحط لكم منين خدينا حنا، منين خدينا ال ticket. فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، تقدر تقطعهم رخاص من انك تمشي تقطع. مثلا الا بغينا نقطعو خصنا نمشيو تما، غادي يكون غلا، des fois كيكون double prix. Voilà، غادي نحاولوا نسيرو حتى ل 11 ونديكم معايا. Imaginez اننا جينا باش ناخذ les tickets ديال Anne Frank House ولقينا بلا من دابا حتى الاخر ديال السيمانة كلشي sold out، يعني ما يمكنناش نشريوهم. ولكن الصراحة باينة ان le tour زوين، حيت اول مرة غادي نلقاو بحال هاد ال line، بحال هاد دايرين الصف باش يدخلوا. عرفتي vraiment دايرين الصف الناس، ما عرفتش واش تقدروا تسمعوني ولا لا. وحاجه اخرى اللي زوينة هي ان هاد l'église اللي وريتكم قبيلة، هذه هي l'église الوحيدة اللي كانت كتسمعها، ال contact الوحيد اللي كان عند ان فرانك مع العالم الخارجي في هذيك العامين اللي كانت كتكتب فيها المذكرات ديالها. مذكرات ان فرانك هي الحاجة اللي كانت كتسمع. هي قالت لك، هي هضرات في الكتاب ديالها وقالت بلا مني انا كنكتب كنسمع تين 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 ديال ال church، ديال داك l'église اولا ديال l'église، ما عرفتش شنو هي بالعربية l'église، igreja، ما عرفتش. وفي الباب ديال l'igreja، في الباب ديال l'église كاين بحال الجماجم، وانا بقيت كنقول علاش كاينين جماجم، يقدر يكون un décor ولا. Voilà. الا جيتو حتى لهنا وخديتو ال ticket باش تمشيو في ال bateau، كتخلصوا ليه تقريبا قول 20 اورو. يعني انا ملي خلصت en ligne بحال ناقصه 50 درهم. يعني كاع الا ما خلصتوش en ligne تقدروا تجيو حتى لهنايا. مقابل مع Anne Frank House اللي شفتو déjà قبل في la vidéo. وكتلقاو بزاف les bateaux، كتلقاي لابسين بحال واحد تيشيرت ليموني ولا جاكيت ليمونيه، صافي. وكيوريوكم انكم تقدروا مثلا تقطعوا من هنا الا بغيتو. ها هو تحت من هاد l'église، غير هو تيكون ثمن شوية حيت تقطعوا انا ما بغيتوش en ligne. Mais bon، صراحة la différence ماشي بزاف. ها هي Anne Frank House اللي قلت لكم déjà، اللي وريتكم البارح. ما عرفتش واش نقدروا اليوم ندخلوا لها ولا لا. Et voilà، حنا كنساينو. واللي زوين هو ان تيعطيوكم des parapluies، هما déjà حطوهم في الارض، يعني الا صبات عليكم الشتا تقدروا تاخذوا parapluie. Okay، صافي، وصلت نوبتنا باش نمشيو، وقالت لنا السيدة المسؤوله، قالت لنا صافي تقدروا تمشيو، راه déjà كاين ال bateau. Donc غادي نحاولوا دابا ندخلوا ال bateau. خاص راه قتلنا غير البرد هنايا. انا صراحة حاولت ن annuler هاد الصباح، قلت خليني ن annuler نديرو شي activité واحدة اخرى حيت جاني البرد بزاف، ولكن heureusement pour nous انني ما annulيتش حيت سميتو مخطي. انا نوريه لكم، ها هو، ما عرفتش واش كتشوفوه ولا لا. And it's raining. ها déjà الناس جالسين هنايا، غادي نحاولوا ندخلوا حتى حنايا. Anybody of you purchased a ticket with the limited? No? Can I get you maybe a picture? You want Alright, so before we get started, I have a few requirements. First one, if you don't understand anything that I'm saying because of my pronunciation or accent, just let me know. I don't find it rude, I find it really polite. And the second one is that I love questions. So as I love questions, I'm gonna start a tour asking you one question. Do you know how old Amsterdam turned this year? 400. 400? A little bit more. Não, há quantos anos tem? Tem mais. Os canais foram feitos há 400 anos. So Amsterdam this year turned 651 years old. So that literally means that last year was our 750th anniversary. 751. Então tem mais. We threw a big, big party, we closed the highway, so it was really, really nice. There's no proposals happened there, it was a really nice celebration. But back in the day, Amsterdam was a fisherman village. And the main catch was herring. Did you try herring? Do you know what herring is? Yeah, it's not really my thing because it's likely because of the picture. But they also say that one herring a day keep the doctor away. But two herring a day keep everybody. Yeah, as I mentioned, back in the day, we used to be a fisherman village, and we started trading herring. We started trading herring for beer with hammer, but that wasn't enough. So we created a company called the VOC, the Dutch East Indian Trading Company, and it was the biggest company that had ever existed. So if you combine Google and Apple nowadays, it was way more bigger than that. We literally built a 33 kilometers dike, and we closed it. And that way we don't have tides and floodings anymore, and we are completely protected against this. Also, it was really important to the houses because they were suffering a lot. But for now, we are surrounded by the trees here. Yeah. So I'm the camera. Esses canais. São que fazem o controle das águas. Então, essas águas aqui dos canais são limpas à noite. Então, eles abrem, fecham para fazer o sistema de limpeza. No momento está o pessoal passando, então está aberto. Então tá aberto. Então, por sua vez, eles não estão dando manutenção, mas eles vão ter manutenção. Fecha uma parte, abre, faz essa troca de água durante a noite, porque antigamente ficava água parada, ficava fedendo. Hoje em dia não. A água é renovada diariamente para poder. E aqui, ó, recebemos biscoitinhos, porque a Hanami pediu um ingresso de estilo. E, ó, aqui a gente tem aqui um. المهم، حيت انا شريت واحد ال ticket فيها unlimited drinks and bites. صراحة ما عرفتش، غير شريتها وصافي. وتقدر تاخذ اللي بغيتي، تعطوك شي حاجة بحال هكا تاكلها وكيعطوك تشرب اللي بغيتي. كاين هنا le vin، كاين la bière، كاين soda. انا خديت انا وفريخ وليت خدينا غير، انا ما شربتهاش اصلا و صافي. كيعطوك هادو if you want to try it، الا بغيتي تجربهم حتى هما. وكاين تما لهي كاين some cheese for you الا بغيتي. Anything you want me to ask him? Esse prédio chinesa, foi bem construído. Parece que eles corrigiram isso e está aparentemente favorável ao nível do mar. Do mar não, né? Do canal. ودابا وصلنا لالاسكا. ايش نضحك معكم، كاين البرد الالاسكا vraiment انا كرمت. المهم حنا كنتمشاو وصلنا لاصغر اصغر اصغر دار كاينه في امستردام. انا نوريها لكم، هي هادي، هي هادي. شوفوا شحال صغيرة بزاف، صغيرة صغيرة صغيرة. ولكن اللي عجيب هو ان هنايا في امستردام تيخلصوا على la façade، يعني الفرصاده بالعربية تيخلصوا عليها les taxes. هاد الفرصة les façades كاملين كتشوفوا هنا تيخلصوا عليهم les taxes. Alors شنو اخترعوا؟ اخترعوا انهم يصغروا الواجهة او la façade، ولكن الا شفتوا من الجنب راه كاين l'espace شوية، يعني كتبان لكم صغيرة كيفاش الناس يقدروا يعيشوا فيها، ولكن ما عرفتش واش تشوفوا هنايا هاد البلاصة داخله شوية، وحتى من الجهة الاخرى حتى هي داخله شوية. خليني نوريكم الجهة الاخرى حتى هي داخله، ها هي حتى هي داخله. Donc بحال نقولوا واحد الطريقة شوية، طريقه ما تشوفوني ولا لا، طريقه شوية smart ذكية باش ما يخلصوش على la façade، هي انهم يصغروا الواجهات. وحنا كنتمشاو حتى في هذاك داك ال bateau، وراونا شي ديور عندهم la façade fake، يعني ماشي حقيقية، كيشدوا la façade كيحطوها باش تبان زوينة، ولكن راه ما فيها حتى شي واحد. دابا مثلا كنشوف، ما نقدرش نصورها لكم حيت كنا في ال bateau كان مسدود حيت كانت الشتا. بحال دابا مثلا غادي نشوف هاد la façade هادي الكحله، اولا غنشوف شي وحده قريبه، مثلا غادي نشوف هادي، يعني غيبان لي شي واحد ناشر هنا شي حاجة، هذا الناس كيتحركوا، ولكن في الاصل هذه ماشي حقيقية، يعني كيديروها باش تبان la façade زوينة، ولكن اللور كيكون دار، يعني غير la façade اللي كتبان زوينة باش ما يبقاوش يخلصوا بزاف. Voilà دابا حنا كنتمشاو غنمشيو للسنترال، لل centre ديال امستردام ولا امستردام سنترال باش نشوفوا حوايج اخرين. نديكم معايا. واخا البرد حنا مازال كنتمشاو في هذه المدينة باش نكتشفوا بزاف الحوايج. المهم دابا جينا لهاد القناة ها هي، واللي شوية عجيب هو ان تحت من هاد القناة كاملة، هاد القناة تحت منها، تحت منها يعني تحت من الماء كاين stationnement ديال les bicyclettes station. ودابا شحال كاين من bicyclette؟ ها هي ما عرفتش تقدروا تشوفوها هنايا، كاين 3290 bicyclette تحت من الارض. وغنهبطوا دابا من هنايا باش نقدروا نشوفوهم. يلا معنا. Careful, for me, the key from the beginning. This is what I like to do. واحد المعلومة ما قلتهاش على هذا ال parking، بالنسبة للناس اللي يقدروا ياخذوا bicyclette هنا يبغاو يحطوها مثلا، هو ان 24 ساعة الاولى كلها فابور، يعني الا زدتي 24 ساعة خاصك تخلص، وتقدر تخلص بالكارطه، وحتى الا خسرت لك كاينه personne تقدر تصاوبها لك هنا، يعني كاين حتى شي واحد بحال اش كنقولوا mécanicien ديالهم تيقدر يصاوبها الا بغيتو. واحد المعلومة ما قلتهاش على هذا ال parking، بالنسبة للناس اللي يقدروا ياخذوا bicyclette هنا يبغاو يحطوها مثلا، هو ان 24 ساعة الاولى كلها فابور، يعني الا زدتي 24 ساعة خاصك تخلص، وتقدر تخلص بالكارطه، وحتى الا خسرت لك كاينه personne تقدر تصاوبها لك هنا، يعني كاين حتى شي واحد بحال اش كنقولوا mécanicien ديالهم تيقدر يصاوبها الا بغيتو. في الاول تقدروا تدخلوا من هنايا وتتشوفوا شحال الكمية ديال بعدا bicyclettes اللي محطوطين، شوفوا شحال. ومن غير هادو دابا هنا لتحت كاين تقريبا 3000 والصرف ديال les bicyclettes، شوفوا شحال ديال ال bicyclettes محطوطين. هاد la partie كامل غير ديال les bicyclettes. وكيف قلت لكم الا بغيتو تصوبوا كاين mécanicien، ما شنو كتسميو في الدرب، حنا كنسميو mécanicien ديال كلشي، تيقدر يصاوب لك البيسيكلات ديالك. هاي حتى في كلشي راه مرقم bien sûr. يعني. والناس شوفوا مخلين حتى بحال الشكاره، الباليزه ديالهم لاصقه، ما كاينش اللي يقرب لهم. هنا symbole ديال امستردام هي la bicyclette، باش تعرفوا ان كمية les bicyclettes، هادشي اللي مبلاصي، عاد شحال من bicyclette جالسة كدور دابا في المدينه. voilà، من بعد هادي غادي نشدو واحد ال bateau، هذاك ال bateau فابور. الناس اللي جاو لامستردام بغاو يشدو bateau، خليكم معنا نشوفوا هذا ال bateau اللي فابور فين غيدينا. okay، دابا دخلنا لامستردام سنترال فين كتقدروا تاخذوا ال train هذا اللي وريتكم déjà، ومن بعد قالوا لنا بلا عندنا الحق ناخذوا الباخرة او ال ferry for free، يعني فابور. صافي، غنتبعوا هاد اللافته اللي مكتوبة فيها زجد، ما عرفتش كتبان لكم، ها هي هنايا مكتوبة فيها for free ferry. وكنا سولنا، الا ما عرفتوش تقدروا تسولوا هنايا هادو الزرقين OV informatie او لا information، هنايا تيوريكم فين. دابا حنا غادي نمشيو باش ناخذوا ferry. Vamos. تتبقاو متابعين غير هاد اللافتات الزرقين، صافي كتقدروا تاخذوا هذيك الباخرة فابور كتمشيو. تدخلوا هنايا. المهم انا اول مرة غنشوف، يعني انا كنكتشف بحالي بحالكم. كتبقاو متبعين غير هادوك العلامات تتخرجوا فيها. صافي دابا حنا وصلنا. المهم غنوريكم، تتبقاو متبعين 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 حتى تخرجوا من هنايا. هاي كتبان لكم ferry مكتوبة هنا. صراحة ما عرفناش هاد ال ferry فين كدي، ولكن حنا بغينا نجربوه حيت هذا اخر نهار لينا في امستردام، ف بغينا نشوفوا فين تقدر نمشيو في هاد ال ferry. ما كيبان لكمش ولكن راه vraiment هايج وانا كنخاف من الماء. ها هي هنا غناخدوها هنايا في هاد البلاصة واقيلا. صافي، وغادي دينا تقدر تقطع بينا لهيها الجهة الاخرى اللي شفنا déjà قبيلة ملي شدينا داك الباخرة اللي شدنا من هاد البلاصة. صراحة هاد المدينة زوينة، هاد كمدينه زوينة بزاف، ولكن ال climat ديال دغيا كتبدل، الشمس كتولي في 5 دقائق برد، ثلج، شتاء، عاوتاني كترجع الشمس، فخاصك تهز تلبس حوايج الصيف، تلبس حوايج الشتاء، تلبس شي طاقية، شي طربوش، كلشي تهز كلشي معاك. ولكن صراحة ça va زوينة. هنا maximum 310 الناس، هذه تقريبا 5 دقائق كتمشي بها l'autre côté ديال المدينة، سواء تبقاي لداخل ولا تخرجي برا الا بغيتي. يعني مثلا في الصيف تقدر تخرج برا، في البرد تبقى لداخل، كذلك في الصيف الا كانت الشمس بزاف. هما الناس داخلين بالبيسيكلات ديالهم. بعد صراحة كاتبين 5 دقائق، ولكن راه même pas واحد دقيقة وصول. صافي حنا وصلنا. شوفوا هذوك الناس في السقف شنو تيلعبوا. oh my God، انا ما نقدرش نلعب هذيك، انا بعدا ما نقدرش. صافي، يعني هذه كتكون هذه ديما 24 ساعة 24 ساعة خدامة، بحال كتربط جوج بلايص من المدينة، يعني هاد la partie مع هاد la partie. وصراحة very convenient، très convenable بالنسبة للناس اللي عندهم الموتور، بسكليطة على رجليهم بحالنا حنا. voilà، هذه une autre partie ديال شو هذا. صافي جاو التسونامي، هاد الفريخات تسونامي جاتهم. donc غادي نشوفوا une autre partie ديال صافي. جميع انا بعدا جميع اللغات تخربقوا لي في راسي. غنشوفوا une autre partie ديال المدينة، بلاصة اخرى ديال المدينة نتمشاو فيها صافي. voilà، صراحة هاد البلاصة زوينة، نقدروا نتمشاو هنا حتى للراس نرجعو، زوين. صافي لقيت هذيك la partie، البلاصة اللي قلت لكم اللي فيها ال art، ونوريها لكم. هي هذه صغيرة صغيرة، ولكن مطيوره. فيها بزاف ديال accessories، decorations اللي مصوبينهم بحال تقولوا الشعوب الاصلية ديال برازيل وديال كولومبيا. شي الوان تيبانوا بحال ديال الامازيغ، يعني الشلوح اللي كانوا كيديروا في عنقهم. والمراة اللي صوبات ليا قالت لي بلا، حيت صوبات لي قهوه، قالت لي بلا la partie اللي كي supportيو بها، يعني كيعاونوا بها الناس السكان الاصليين ديال كولومبيا والبرازيل، هو ان تياخذوا يعني ملي كيبيعوا هادشي كياخذوا une partie تيصيفطوها لهم باش يعاونوا الناس اللي ساكنين تما، surtout الناس الفقيرين ولا اللي ساكنين في بلايص بعاد، يقدر ما يكونش كيوصل لهم، ما عندهمش مثلا، ما عندهمش schools، مدارس، ما عندهمش مثلا hospitals. Voilà. صراحة كولومبيا وبرازيل راه دايرين بحال خوت. Very cool. صافي، ودابا انا صوبت لي قهوه، هي عندي، مثلا ناخذ اسبريسو، نجربو نشوفو كي داير. O que é? Eu tô chupando. قاصحة صراحه. Voilà. Aí a gente faz vídeo assim, tu pode ir falando, a gente coloca o vídeo você mostrando os lugares, né? Porque tem, ah, deixa eu só te falar o que eu vi aqui. Okay، دابا ملي جينا من هذيك ال ferry، ديك الباخرة اللي كنا مشينا لها وتمشينا تقريبا ساعه. انا صراحة ما ننصحكمش انكم تمشاو، حيت حنا عند راسنا قريبه، بقينا غاديين غاديين، ولكن تمشينا تقريبا ساعه من شي 2:30 ولا 3:30، لا، من شي 3:30 ولا 3:15، دابا ربعة وثلث، وحنا كنتمشاو باش نجيو لهذا ال marché اللي كتشوفوا من ورايا هنايا، فيه ماكله. Donc حنا عند راسنا غادي نشوفوا زعما ماكله هولنديه، ولكن la plupart ديال هنا ماكله اسيويه، فقلنا ماشي مشكل، غناكلو، نحاولوا نتغداو هنايا و après نمشيو نشوفوا البلاصة الاخرى اللي غادي نمشيو ليها. And probably وقيلا غادي نشدو الترام، حيت صراحة هاد البلاصة بعيدة بزاف على ال centre، قلت لكم ساعه. Voilà، انا غنوري نديكم معايا باش تشوفوا شنو الماكلة اللي كاين وشنو غادي نتغداو، ومن بعد واش غادي نرجعوا للدار ولا نتمشاو ونخرجوا. Voilà، هادشي اللي بغا الفريخوليتو، فغادي ناخذ le sandwich من هادو، وانا غادي نمشي ناخذ في هذاك dim something. Voilà، صافي، حتى ن demander نوريكم. A estação central. Essa estação central, ela tem 8 mil estacas embaixo dela. Pra tu ter ideia pra poder estabilizar ela no solo pantanoso. Imagina quantas outras tem pra fazer tudo isso aqui. Já que o solo aqui era só pântano, era só lodo, só lama, mais nada. Vem aqui. Olha. Eu acho que isso aqui tava decorado pro. Ah, acho que tava decorado pro Dia dos Namorados. Acabei de ser atropelado por uma mala.